مشاهدين انفاس بريس داخل المغرب وخارج المغرب كما العاده خرجنا الشوارع ديال الدار البيضاء باش نسولوا الناس علاش جوجل كيقولوا لي الحاج. الا بغيتوا تعرفوا علاش جوجل كيقولوا لي الحاج يلاه معنا. خويا العزيز علاش جوجل كيقولوا لي الحاج؟ كنظن على في الراي ديالي يعني في الراي ديالي كيقولوا لي الحاج جوجل حيتاش اي واحد كيدخل شي كيدخل لجوجل يعني كيلقى فيه اي حاجه بغاها. كيكتب كيطلع ليه الحاج. كيكتب كيطلع ليه الحاج والحاجه والوليدات وكلشي كيطلع ليه. واخا يكون ناعس الحاج كيفيق. واخا يكون ناعس الحاج كتفيق الحاج ويفيق الحاجه والوليدات تاهما كيفيق. كاينه جوجل حتى هي. كلشي كاين تما. بكل تواضع. بكلشي تواضع. تحية. الله يكبر بك خويا. اخويا ما عرفش واقيلا مجموعة في الشلاح مجموعين فيه الحجاج الحجاج كاملين كاملين بحال ما لا علاش علاش كيقولوا لي الحاج زعما؟ الصراحة الله ما فهمتش بكل التوادي ما عرفتش علاش كيقولوا لي الحاج حيت أي في أي حاجة دابا دخلتي كيقول لك سير دخل الحاج جوجل شي لادريسة ولا شي حاجة تعرفها من الحاج جوجل واش غنقول لك أخويا ما عمر قال لك شي واحد لا ما عمر اول مره اسمع من عندك انا قلت لك بكل تواضع تحيات باش في اي حاجه بغيتيها طوموبيلات العالم اي حاجه بغيتيها كتخيل على دماغك كاينه في داكشي كيعطيك الحاج جوجل كيعطيك حاج جوجل وانت ملي كتدخل الحاج جوجل فين كتدخل كتدخل فين ما بغيتي تدخل اي حاجه بغيتيها القرايه اي حاجه بغيتي تدخل لها كلشي بكل تواضع كلشي كلشي اي حاجه بغيتيها كاينه في جوجل داكشي اش كيقول لي الحاج جوجل داكشي علاش كيقولوا لي الحاج جوجل المهم اي حاجه المهم اي حاجه بغيتيها كاينه في الحاج جوجل وكاينه حتى الحاجه كاينه الحاجه حتى هي كاينه بكل التواضع تحياتي الله يحفظك اخويا تنشكرك اخويا ما عرفت والله ما عرفت اخويا ما عرفتيش علاش كيقولوا الحاج جوجل لا ما عرفت او ما نكذب عليك والله ما عرفت ما عمرك دخلتي لجوجل لا ما عمرت ما عمرك كتبتي شي حاجه في جوجل وطلعت لك ما عمرك كتبتي شي حاجه والو وسير اليوم اكتب الحاج جوجل صافي ان شاء الله راه غيطلع لك الحاج جوجل ان شاء الله بكل تواضع اييه تحياتي زعما حيت عنده بزاف المعلومات واي ريسيرش درتيها فيه كتخرج لك غيزيلطا كيخرج الحاج لا زعما كيخرج غيزيلطا الحاجه وانت ملي كتدخلي لجوجل فين كتدخلي ريسيرش ديريكت لا اش من مواضيع اللي كيعجبوك تاريخ فلسفه شي كتاب شي موضوع عندي بغيت نبحث فيه اكثر الرياضه لا قليل كتدخليش الرياضه لا بكل تواضع كل سوا تحياتي